مساء الخير عليكم، كي راكم؟ نهاركم مبروك. كي راكم غاية؟ العائلة بخير؟ صحة رمضانكم، صحة صيامكم، ان شاء الله ربي يتقبل منا صيامنا وقيامنا ان شاء الله. روتين اليوم الثالث ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم روتيني اليوم الثالث، شا غادي ندير للفطور الى ربي كتب. هناني جابده شوية لحم صدر تاع الدجاج، غادي ندير gratin بطاطا بالدجاج. وعندي هنايا يعني طيبت الحريره هاي ليك، بصح مازال ما طحنتهاش، غادي غير نطحنها وندير لها تشيشه وندير لها العقدة تاعها. هنايا يعني دايرة البطاطا تفيض، غادي ندير معقودة ان شاء الله، وغادي ندير المعقوده والحريره. بقيت لي الفلفله وباقي لي البرقوق وباقي لي شوية سكون، هي بزاف خيرات. هنايا غادي ندير التحلية، غادي ندير flan تاع ال fraise. راني موجده هنايا صوالح، موجده الكيسان عندي هنا، راني موجده ثاني flan مايزينا وكاع. غادي قلت لكم ندير تحلية نسبقها نوخرها على جهة، لاخاطش قعدت نخليها حتى العشية ايا وننشط، ما يقدنيش الوقت تما نديرها حتى اخر لحظة. كيما البارح خليتها حتى التالي ونسيته، مزية كان عندي قاعدين لي كيسان في الفريجيدان تما، البارح ما درتش نسيته والله شطنت. المهم غادي نسبق بيه نديره نوخر على جهة ونكملوا مع بعض. هنايا ندير ليترو تاع الحليب، غادي ندير 3 مغارف تاع السكر، وغادي ندير مغرف بومبي معمره مليح تاع مايزينا. هنا الحليب اللي هذاك شعلت عليه راه عاد بارد، نديرو المايزينا الحليب يكون عاد بارد باش هكا ما تهوتلكمش ديك المايزينا تحت وتحت. غادي نزيد 5 مغارف تاع flan fraise، هاك درت 5. هيا نكمل. انا هنا غادي نكملهم كاع، نعمرهم ونخليه يشد روحه، ومن بعديها ندير له الطبقة تاع ال gelée. خاصة يكون شاد روحه باش ندير له هذيك الطبقة تاع ال gelée باش ما تخلطش معاه. صاي هكا كملت، دوك خليهم على جهة يبرد ومن بعديها نكمل. هنايا درت القزبر، درت ربيت الثوم غير سنيف واحد، درت شوية كركم، شوية كمون، شوية فلفل اكحل، فلفل احمر. كنت باغا ندير الكيري تاع الدجاج، عفوا الكيري تاع المعقوده، لقيت كامل لي معليش ماشي شرط غير بالكيري تاع المعقوده، تنخرج ان شاء الله ونشري. ايوا وغادي نرفسها كيما هكا. دوك انا نوجدها كيما هكا ونكورها، انا نحشيها بالفرماج ونرمدها في الفرينة وندخلها في الفريجيدير. تنقرب الوقت تاع المغرب يأذن، ايوا نديرها في البيض عاد في la chapelure ونقليها. صاي هنا كملت هذيك المعقوده، رمتها كاع في الفرينة. دوك غادي ندخلها للفريجيدير باش تشد روحها غاية، من بعديها كي نبغي نقليها نجبدها ونديرها غير في البيض و la chapelure ونقليها. وهنايا ال flan تاني راه شد روحه، دوك نمشي نخدم لها ال gelée تاعها ونخدمه معاكم. غادي نحضر ديك الطبقة تاع ال gelée اللي تجي فوق ال flan. عندي هنا نص كاس كبير تاع ماء، نص كاس تاع سكر، عندي هنايا مغرف كبيرة ماشي معمره مليح تاع flan fraise، وعندي مغرف مايزينا. شعل عليها النار، نبقى نحرك حتى تعقد لي. هنا غادي نزيد شوية l'arôme تاع fraise. وهنايا جيت نعجن الكسرة، كنت درت هنايا 3 غرفيات تاع فرينه، درت شوية زيت زيتون، شوية خميره، شوية سكر والملح، ولميتها بالماء، خففتها شوية، درتها شوية جارية باش تجيني الكسرة خفيفة. لميتها وخليتها تخمر. كي خمرت عاودت لها الاولى، عاود ثاني عاودت هبطت لها الخمور، ثاني عاودت لها الزوجة. المهم انا كسره نعاودها 3 خطرات، كل خطره وكيفاش. ودرت تحتها كسرونه تاع محامي باش في ساعة تطلع لي، خاطر ما كاش باقي الوقت. وهنايا جبت هذاك نص صدر قطعته شوي شوي، هذا اللي قلت لكم غادي ندير به الكراتان. غنديرها هو البطاطا، نديرها كراتان. هي جبت هذاك الاخر قلعت له هنايا ديك الجلدة وقطعتها شوي شوي وقليته مع les épices. هي هنايا كنت درت شوية زيت هنايا في هاد المرميطه، ودرت هذاك الدجاج، درت له شوية كركم، شوية كيري تاع الدجاج، شوية فلفل احمر وشوية ملح وشوية فلفل اكحل، قليتهم مليح. من بعديها زدت هنايا 2 كيسان تاع ماء محامي، ايوا بلعت عليها وخليتها طيب باش هذاك الدجاج كاع يطيب غاية، وتقعد لي شوية la sauce باش نديرها مع الكراتان. وهنا نقلي في البطاطا تاع الكراتان، باغي ندير معاها تاني بصله، بصله تجي بنينه في الكراتان، انا تعجبني البصله في الكراتان، دوك نحمرها مليح ونديرها معاهم. هنايا الدجاج صاي نشف لي من هذاك الماء، نزيده غير شوية ونطفي، خلي فيه غير واحد الفتيته تاع la sauce هكا باش الكراتان تاعي تجي بنينه وما تجيش ناشفة. هكا خلطتها مع الدجاج، من بعديها باش ندير طبقه تاع بطاطا وطبقه تاع الدجاج. وهنايا كي خمرت لي الكسرة كنت درتها في الطاجين هنا وطليتها بالبيض. كي خمرت لي شوية ندير لها هكا بيدي بشغل هاد نخدم هذاك الديكور، كشغل خبز تركي، وندير لها من الجناب هنايا غادي ندير لها الججلان، وفي الوسط غادي ندير لها السانوج. من بعديها نعاود نخليها تخمر شوية عاد ندخلها للكوشه. هنا سبقت صاي كنت دخلت الكراتان، درت لها هذيك la sauce fromage، كنت درت لها sauce fromage، درت غير حليب عادي، درت الحليب، درت مغرف كبيرة تاع فرماج، درت مغرف تاع فرينه وقرصه ملح وشوية فلفل اكحل، وميكسيتهم وفرغتهم فوق هذاك البطاطا والدجاج. هنايا في الكوشة كنت درت هذاك الكراتان يطيب، يتحمر لي وتنشف لي هذيك la sauce fromage. هذيك هي ما بيد هذه تكون شوية طلعت هي ودخلتها من موراها، جاتني نيشان سوا مع الفطور، حطيتها حامية. هنايا قلت لكم درت لها السانوج. خليتها تخمر. وهنا قلت لكم هذه هي la sauce fromage، درت الحليب، درت مغرف كبيرة تاع الفرماج، ملح، ميكسيتهم مع بعض، ومغرف حق فرينه، ايوا فرغتها فوق هادوك ودخلتها. كانت هنا الكوشة حامية. هنا تقرب المغرب بواحد 10 دقائق هكا كلها عاد درتها هكا باش حطيت هذاك الكراتان عاد حامي. الكسرة تاني كي خرجت الثانية هذه تاع الكراتان دخلت موراها الكسرة تاني، جيت نيشه مع المغرب. وهنايا المعقوده اللي كنت قريب وما نسيتها، مش عارفه جيت نجبد من الفرجيدان تفكرت المعقوده كنت نسيتها والله نسيتها. ايوا زيد بزيادة درتها مسوسه ما فقت لهاش كاع. هيا درتها هنا كيما قلت لكم انا نديرها في الفرينة، نرمدها في الفرينة ونديرها هكا في plat وندخلها في الفرجيدان تشد روحها تنقرب الوقت تاع الاخر. ونديرها في البيض في la chapelure ونقليها. الكراتا شوفوا هنايا صاير هذيك la sauce fromage شدت روحها غاية. هنا صاي نحط هنا كان صاي ماشي يأذن، جات روعه تجي بنينه ما تنشبعش، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. وليها كنت من جهة نقلي في المعقوده، كنت معجوله، كانت الوقت كان قريب، حمرتها شغل هذيك المعقوده شوية فوتها الطياب. هنا ديك الكسرة شوفوا كي جات روعه ما شاء الله، جات خفيفة قطنيه. شوفوا وهنا صاي كنت نوجد، كان المغرب كان صاي على حال، كان يأذن. هيا هنا كنت نحط لهم في الفطور. وهنا بغيت نوريكم، شوفوا هنا ديك ال flan كي جا شباب، وهذيك الطبقة تاع جولي تجي شاده روحها تجي روعه ما شاء الله. وكانت هذه هي الطابله تاعي تاع فطور. قلت لكم بلي زدت غير الكراطه والمعقوده والحريره. كانت عندي باقي لي الفلفله، باقي لي البرقوق، وكان باقي لي السكم تاع البارح. سما اليوم زدت غير الحريره والكراطه والمعقوده، وعجنت الكسرة ما كانتش عندي تاني. وكان هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله يعجبكم. صحة فطوركم، صحة صيامكم، نتوما بالصحة. ما تنساونيش الفيديو بال j'aime و partage وتعليقكم شابه، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. تبقاو على خير.